أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. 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 اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله مالك الحق المبين. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. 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 اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم برحمتك استغيث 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 يا حي يا قيوم
برحمتك أستغيث. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.